انت بدك وانا بدي على الجيز التحدي. طيب الما زبطت معه وحدي ما بتزبط معه ثلثين. يا شادي بعاير فيك غيران والله العظيم انه غيران انا مره مستجريش عقولك منك غيران شاد البرين الكراوان لك ما شاء الله سبع الميدان الثقل في بعد شهرين. يا هذا اللي خاف انا بوحدي متفائل مش مثل مش مثلكم متسائل ليش اجيب المشاكل مشكله وحده بتكفي يا زين. يا شادي ما عنده مشاكل لانه بهالشغل يعاقل الحمل كله شايل مش كتف عنده كتفين. يا الكتاف بتحملها بتمدحها وبتكللها إن كنك زلم بتعملها صهيب يا بن جمعين. ليش أعملها يا عني اوعد زعلها علي ما هي جوا عيني ودمي وقلبي والشرايين. أوف صدق لو ما في تصوير ليغير حكي وتغيير صدق لو ما في تصوير ليغير حكيو تغيير دبر لي حالك تدبير تيجي هين وتيجي هين. يا اسمع شو قال لي شادي بدو هالعادي ببلادي تدرج تا تصبح عادي انا والكل ياخذ ثنتين. مش رح تدرج بالطفي وما فيها لطاف وخفي طبخه وحدي بتكفي انا شو بدي بالطبختين. يا اللي عبطنه همه هذا شادي شو يهمه اما هذا حامد امه زي ختيارية ما بسنيه. مش حلو حامي دمه بكره بتزود همه. طيب ومش حلو تضلها امه مره هين ومره هين تخطب له يعني. يا شادي اسمع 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 يا شادي يا عيني الحوار بتطلب من شوية بس بدي الشغلة جدية وشهد كل الأهلية الثالث الحفلة علي ومعاي شادي بن بورين. انت تبرع لحالك انا ما باجب مجالك انت بشادي نيالك انا خليني في بورين. يا واحد ما يثني على وحدي وبكلك وحدي بقدي اما شادي كل اللي بدي حتى اربعه وثلاثين. بتعرف كل الاكابر بتعرف كل الاكابر وانت بتعرف يا شاعر المراه الها مشاعر مش ممكن اجرحها يا زين. يا ابا جرحها دمر الدنيا لا ولا خربت البلد بالرضا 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 ما فكات الفده هي خطبت له يلا عاد وبقول لك ان شاء الله بعد شهرين بده يودي الثنتين يخطبني الثالثه. هو قال لي تنسحبش اعطينا اسمع بده يبليني انا ابو الوحدي اغني للثنتين هو ابو الثنتين مش مستجري لثلاث شوفي بخاف الثانيه. ها تعطيني رقم الشيخ القاري عنده من المريخ اوف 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 النسوان مثل النفافيخ جربها بتطفي يا زين. يا انا بدي شادي الكروان يطلعنا من النسوان ونغني الشعر باتقان نرضي كل الغانمين. انا شادي زي ما بده يصير كان كبير وكان صغير بدي اعمل زمهارير واضربك في هالديوان. يا شادي علينا غالي الله يهدي لك البال وتتهنى مر الليالي كان بوحدي ولا ثنتين. عن شادي براسه كوفي وانا عراسي طاقيه عربية مع غربية او وحدي هين ووحدي هين. لك لما اني اجي الولجي رح غني باحلى لهجي حتى سطير اللهجي او تبقى على الموازين.
أنا واللهجي بنسطرها ويا ممدوح منورها كل الأهل خبرها إن قبل فرحة فرحانين لك جينا وجمعنا البلاد عند العم أبو مراد هذا الزلم اللي معتاد إنه يوسع دواوين أنا افهم يا أخي اللي تعلم كيف الكلمة بتتغلم لأنه هالغالي بفهم جايب أفضل فنانين أي لعيونك خيي ممدوح لا غلي وداوي الجروح علي بالحري يصروح حتى تعم بفلسطين أنا يا مراد النوارة يا خالد زينت الحارة وإن شاء الله تضلوا سهارة في الأفراح وفرحانين كرمال اللي صورنا وصور لا أكبرنا إحنا غنينا تحاورنا وحيينا كل الطيبين أنا بدي أغني بأمارة وحييكم بالحارة وشوش لك حامل سيجارة ممكن ما بيضر التدخين كرمال عين أبو خالد لغني أحلى قصايد عنكم ماني بتباعد الدلي والفناجين أنا سنبنا من الدلي وصلي عنا بيصلي من حربي روح ولي إن كنك مش بالميادين ألا من حربك عاستعدادي أبدأ أقحم يا شادي لا إن الأول ببلادي واسأل كل الموجودين وينهم الشباب اسمعوني سمع أنا قررت أشد يا شباب قررت أشد اسمع أنا اسمع دخلك يا زيني يلي عالفرحة داعيني جايب شادي البوريني وقدامه حتى من فلين أنا جايب شادي البوريني وقباله الجماعيني أقوى شاعر فلسطيني وشهد لكل فلسطيني مين الأقوى ومين الأضعف هيك الكلمة بتتوصف أنت الأقوى عالمنسف وأنا الأقوى بالتلاحين أو بيقولوا أكل الرجال بيبقى عقد الأفعال يعني تغذ الموال اللي خليهم طربانين أنا صدقني هاي الأمثال غيرت فينا الأحوال مين المثل هذا قالوا هاللي رقموا هالفاطين ولا هالمثل هذا شعبي قالوه الناس بشعبي عندك 16 شعبي ادخل عليه إلا التلحين أنا شعبي أكثر من 16 وهذا الحاكم يلزمناك تعرفني مثل الفتاش وبشعل سمانا يا ريح هلا يا شادي تبدأ بالحرب محسوبك ببلش ضرب حتى انك تضيع الدرب وما تميزش مال يمين هاي الحرب بتلبقلي البدلي بعد البدلي يا خوفي لا تصير الحفلة مقابلش ولا طحن هلا والحفل ان شاء الله بتصير تجلي كل الجماهير وبفلسطين يضل الخير الله حافظ فلسطين فلسطين العمراني فيها اهل وخلاني فيها نشرع ديواني ونصب القهوة بفناجين عاشت الخضر الآبية إلها لا غني الغنية ولا رئيس البلدية واللي عنا معزومين أنا على الخاطر ود المدلول إلهم بالقالب ميول وأوعك لا تنسى حلحول فيها عالم طيبين أنا حلحول وحبايبها بدي أقدم واجبها يما مطيب عنبها وحتى فيها صبروتين خلصت حفلية الولجي رح يحكي آجا فرجي يعرفني عندي النهجي أو مثل الدرة والبطين هلا غني غني يا عمي ومعانا زيد الهمة حتى تعلى عالقمة وعلينا عالي بتبين القمة عليناها زمان وجينا مكسدر عالوديان لا شفنا مثلك فنان بمجي من هين الهين هلا غنينا وطاب المغنى باستيقاه بمراوغنا غنينا وطاب المغنى بمراوغنا بلاغ إلكم بلغنا إنا فيكم مبسوطين أنا مبسوطين بهالليلة يا ثابت من دليلي بدي تجهز أرقيلي والليلي سهرة للحلوين يا والعيون وأبو محمد أو ورد السعادة ورد أنت الخل المؤكد أنا وأنت البب الجو العين أنا وأنتو أحبابي وخلاني وأنتو القوة الربحاني فيكم يا أهل الشاني ربحانين وفرحانين أنا بدهل ولا جيع المقسوم بهالليلي نطربها أنا بتجاوي القلب المحروم وتعطيله أحلى للذات يا الله بيكم عموم إلكم ريح دايبها أنا بدي أغني فيها اليوم للي الحفل صايبها أي للعزاطة المنغوم الله محيينا سايبها من الخادم من المخدوم ومن
وين العلم رتبها لا تنغني اربع شطرات كرمال الغالي ممدوح نهدينه احلى الوردات يلي بعطرها تفوح انا جيناكم اربع جيغات وين بنيجي وين نروح ما انتو مثل الوردات المزروعة بقلب البستان وهالساعة للتحيات غنينا والفن يطيب حتى بدنا نعلي الرايات معاكم وبأساليب انا بدنا نغني الغليات ومنها اضرب تلقابيب تنعمر كل الجهات ونخلي المحفل عمران بدنا نظبط الساحة ونعمل صف التحية لا نعطيها مساحة وتطلع حلوة نارية او لأبو عرام بهالساحة تحية حلوة وقوية حفلة حلوة بمراحة او كل الفينا غانم احلى تحية كفك بلا العريس الغالي.